سلام زينات، سلام الغاليات، سلام الوردات يا العزيزات، شحال توحشتكم. واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله تكون صحة ديالكم لاباس يا ربي، صحة رمضانكم، صحة عواشيركم. نتمنى تكونوا كامل جوزتوا هاد الايامات اللي جازوا تاع رمضان بخير وعلى خير، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا إن شاء الله، وعقبال العام الجاي. كما راكم تشوفوا حبوباتي، على بالي طولت الغيبة ديالي، وهذا كان لعدة أسباب. السبب الأول كامل هو اليوتيوب بلوكا لي القناة تاعي parce que ما حققتش الشروط. من بين هذوك les conditions هي القناة لازم توصل لل 1K، وانا vraiment vraiment طولت بزاف باش لحقت لي ال 1K. Imaginez في مدة عام القناة باش بالسيف باش طلعت لل 1K، donc الله غالب. ومن بعد ديبلوكاوها لي normalement في janvier. Et ben كي عولت نولي لكم للقناة، اتكسر لي trépied، زدت فشلت وزدت قلت خلاص c'est bon، ما نولي للقناة ما والو. Mais tellement tellement توحشتكم، وكاين بزاف اللي بحثوا لي في الانستغرام، بحثوا لي قالوا لي يا نينا ولي اليوتيوب. Et ben والله ما قدرت نخليكم، même انا حسيت حاجة ناقصتني، malgré نتوما بزاف قلال 1K، mais اعزاز بزاف عليا. معليش، اليوم حبيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو متنوع. Donc حبوباتي، شوفوا هاد القضيان قضيتو غير هاد الايامات، يعني ماشي قضيان تاع رمضان، لا لا، تاع رمضان c'est bon كملناه قضية جديدة. المهم حبوباتي، donc هادوما كان تفتوف صغير شريتو، واش كان خاصني هذا ما كان بارطاجيتو معكم. وهذوك les pâtes حبوباتي ماشي لرمضان bien sûr، لقيتهم moins cher، et ben خطفتهم لمور رمضان اذا حيانا ربي، مور العيد ان شاء الله. وهذا ما كان حبوباتي. اليوم حبيت نبارطاجي معكم هاد la recette بزاف بزاف سهلة. كانت ماما ربي يحفظها كي كنا صغار كانت تديرها لنا بزاف بزاف، وهاد la recette كانت مديوره في واحد الكتاب واسمها دجاج الاندلس. Donc تجي une sauce blanche بالدجاج و les champignons والزيتون. Donc اقعدوا معايا شوفوا la recette، وماذا بيا تسيوها. على بالي اليامات التوالا تبقاو غير تخمو واش طيبوا، تلقاو روحكم طيبتو كامل les plats وتتلفلكم كامل واش ديروا. المهم البنات قولوا لي نتوما نحيتوا البوراك من الطابله ولا مازال؟ Bon حنايا مازال نحيوه ال5 ايام التوالا ولا. المهم ان شاء الله هذا رمضان ولا غير جاز بالخف، ان شاء الله ينعاد علينا كامل بالصحة والهنا. Donc البنات نروحوا la recette. في قديره، bon باش نكونوا صريحين، ماما هي اللي دارت هاد la recette، donc هادي la chaîne راهي بيني وبين ماما، والكترة ماما ربي يحفظها parce que طيابها vraiment عسل عسل عسل. ربي يحفظ لكم كامل الامهات تاعكم ويرحم اللي ماتوا يا ربي. Donc حبوباتي واش دارت؟ حكمت بصيله وربع سنينات توم، حطتهم في ال robot ورحاتهم à peine، غير قيس ما يتقطع هذاك البصل والثوم، ودارت طرف تاع الدجاج في la cocotte وقلاتهم très très bien مع les épices، ملح، فلفل الكحل، كركم وزنجبيل وشوية راس الحانوت، وخلاتهم يتقلاو très très bien. موراها حبوباتي رمات عليهم هذاك الشامبينيون اللي راكم تشوفوا فيه، ودارتو من تحت كامل باش يتقلى très très bien في هذاك الزيت و les épices. حبوباتي تقدروا ديروه دوكا في ال début وتقليوه مع الدجاج très très bien، ولا في التالي كامل وتكونوا déjà قليتوه في المقله مع الزبدة وتعاودوا ترميوه على الزيتون والدجاج ديالكم. Donc هذه طريقه سهلة على الاخرى، ديروا كامل مع بعضه وتخليهم يتجمروا الله الله. كما قلت لكم حبوباتي، الدجاج، الملح، كركم، زنجبيل وشوية راس الحانوت مع les champignons اللي دارتهم يتقلاو الله الله، وزادت لهم وريقه رند وشوية زعتره وهاد العصره تاع القارص اللي راهي رايحة تخلي لكم les champignons ديالكم ما يتلقوش هذيك الكحوليه، باش المريقه ديالكم تبقى بيضة الله الله. ومن بعد زدت لهم هاد الزيتون اللي كانت déjà بيتاتو في الماء وبدلت له الماء plusieurs fois مع مغرفه فرينه. ومن بعد مرقت عليه. حبوباتي ما تكتروش الماء باش ما تجيكمش الجواز ديالكم زغلي ولا ما يغلي كما يقولوا. المهم حبوبات وغلقوا عليه la cocotte ربع ساعة هكذاك وهو طاب لكم. الله الله. حبوباتي نسيت ما قلت لكمش بلي في التقليه دارت واحد الخمس مغارف زيت مع مغرفه كبيرة تاع سمن باش يجيكم هايل في البنه. المهم حبوباتي هذا هو دجاج الاندلس اللي قلت لكم عليه. تقدروا هذاك الطرف تاع الدجاج تعاودوا تقليوهم الله الله في الزبدة ويجي وش نقول لكم اعسل. قدمناه مع des frites وشهيتكم في الجنة حبوباتي. ولهنا في السهرة كنا وجدنا خبيزه الله الله تاع القطايف، خدمناها في الدار وشو نقول لكم تجي عسل عسل من يديكم، مع des cigares. هادو هما اللي يزهيونا الميدة ديالنا، احنا نحبوهم نموتوا عليهم les cigares، هذاك التقرميش الله الله، هما هادوك القطايف ولاتاي منعنع ومشحر وشهيتكم في الجنة حبوباتي. donc نخليكم مع هاد الخبيزة تاع القطايف تشوفوها وتسمعوا التقرميش ديالها، انا نحبها هكذا. واش نقول لكم يا البنات. المهم حبوباتي شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى la vidéo تاع اليوم تعجبكم، وسمحوا لي بزاف بزاف على الغياب ديالي، وان شاء الله هاد la vidéo تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ونتمنى تشجعوني كامل كيما راكم باش هكذا نتحفز ونزيد ن partager معكم des vidéos. ما تنسونيش البنات بال j'aime و commentaire، نحبكم ونموت عليكم. صحة فطوركم وصحة سحوركم. سلام.